السلام عليكم. الاخبار يا جماعه الخير، كيف الاخبار؟ كيف الاحوال؟ النهارده حبيت انزل اصور من على البحر. طبعا احتمال البحر ما يكونش باين لان انا ظبطت الصوره المره دي. قبل ما نبدا، رمضان كريم، رمضان مبارك. يعني ربنا يعيننا ان احنا في الايام الكريمه دي المباركه انه احنا نجتهد في العبادات ويعيننا على القيام والصيام. النهارده كنت عايز اتكلم عن موضوع كنت اتكلمت عنه قبل كده ولكن حذفت الفيديو لاسباب. المعلومات اللي فيه كانت قيمه ولكن اتصور في سياق ما عجبنيش بعدين، فقلت لا، لازم اعيد المقطع تاني، لازم اعيد التصوير تاني. فقررت ان انا اصور من على البحر. انتم ممكن ما تشوفوش البحر، اي نو، لان انا ظبطت الاضاءه بحيث ان هي تركز عليا انا بس. فخلينا نبدا. اول حاجه انا كنت عايز اتكلم عن العقل والنفس. محتوى الفيديو ان شاء الله هيبقى عن ازاي انك تفهم نفسك، وازاي ان انت تعرف تتعامل مع نفسك، وازاي تفهم ان في كيانات جواك وفي حاجات معنويه تفهمها داخل نفسك، وازاي انك تحب نفسك. وده كنت اعملها انه انت ازاي تحب نفسك. وحرفيا انا تعمقت في الموضوع اكتر، فحبيت ان انا اشارك المعلومات وهدمج بينه وبين الفيديو اللي عملته قبل كده، اللي هو الفرق بين العقل والنفس. طبعا انت عندك كيانين هم مرتبطين مع بعض ولكن بيأثروا على بعض. اللي هو العقل ربنا ذم عدم استخدامه في القرآن. افلا تعقلون، افلا تتفكرون، افلا تبصرون. العقل اللي بيفكر وبيحلل وايه الصح وايه الغلط والكلام من ده. والنفس ربنا ذمها في القرآن، قال بل سويت لكم انفسكم امرا فسويت له نفسه قتل اخيه فقتله ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. اغلب الايات عن النفس ان هي أمارة بالسوء، بتؤمر بالسوء، بتسوغ. وفي نفس مطمئنة، وفي نفس راضية، وفي نفس مرضية، وفي يعني جانب جيد من النفس، ولكن ده قليل، لأن إن النفس الأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. وإلا أداة استثناء، واللي بيجي بعد المستثنى أو المستثنى بيبقى دايما أقل من المستثنى منه. لما أقول لك الفصل كله سيء إلا أحمد ده أقلية. فيا ذاتس ات، ده هي النفس اللي بتحس وبتشعر وبتخاف وبتغضب وبتحزن وبتفرح، المشاعر كلها. وساعات ممكن كمان تطلق على القلب عقل برضه، لانه ولكن عقل حسي، لانه ساعات بتبقى انت ماشي مثلا فتحس ان في حاجه غلط، تحس ان في موقف غلط. تبقى مثلا متعود ان انت تعد فلوس، فتيجي تمسك رزمه فلوس، فواحد يقول لك مثلا دي 20,000، تقول له لا ده ناقصين شويه. ليه؟ اصبح عندك في حس قلبي، ولكن ده ليه مكانه والعقل ليه مكانه. ان انت لازم تفهم الفارق بين العقل والنفس. مثلا في واحد انت بتصحيه لصلاه الفجر مثلا، يعني، او في واحد انت بتصحيه بتقول له يعمل حاجه المفروض يعملها، فهو بيكسل او نام في صلاه الفجر ومش عايز يقوم. فانت لو كلمته في نفس اللحظه اللي هو بينام فيها دي وقلت له هل اللي انت بتعمله ده صح ولا غلط، هيجاوب عليك ويقول لك غلط. طب مين اللي جاوب عليك ومين اللي ساقه انه ينام؟ اللي جاوب عليك هو العقل، واللي ساقه انه ينام اللي هو النفس. والعقل والنفس ممكن يتفقوا مع بعض وممكن يختلفوا. ممكن يتفقوا لو مثلا العقل عايز حاجه وفي نفس الوقت النفس محتاجه الحاجه دي او عايزه الحاجه دي، ده يبقى يعني قمه الروعه ان انت تسايس نفسك في حاجه لدرجه ان هي اللي نفسك تبقى عايزاها. طبعا الاراده النفسيه قويه جدا، وغالبا ان هوى النفس هو اللي غلاب مش العقل يعني. بس لو العقل اصبح في عنده من العلم والوعي بمساله معينه، اصبح واعي على كل الامور والمشاعر النفسيه او المساله دي المفروض اعملها ازاي والكلام من ده، سلطانه يبقى اقوى على النفس ويسيطر عليها ويعرف ان هو يخليها تعمل الحاجه الصح. وهنا نروح لنقطه ومفترق طريق، انه احنا عندنا ارادتين مش اراده واحده. في اراده نفسيه اللي هي المشاعر، اندفاعات نفسيه، حابب انك تعمل حاجه، خايف انك تعمل حاجه، غضبان وجاي في اندفاع نفسي انك تعمل حاجه. وفي عندنا إرادة عقلية اللي الصح المفروض يتعمل إيه، دي الإرادة العقلية. في عندنا الإرادتين دول ممكن يتفقوا مع بعض وممكن يختلفوا مع بعض. والكاتب صراحة اللي قال الموضوع ده مثلها بحاجتين حلوين جدا جدا جدا. قال لك إنه النفس والعقل ممكن التصرف اللي بتعمله نمثله بصورة معينة إن العين شايفاها. فأنت شايف صورة، في كلاب ورايا يا جماعه الخير، ما اعرفش بتخانقوا ليه، ربنا يستر، في ظاهره كلاب منتشره. المهم، فانت شايف صوره واحده ولكن بعينين اتنين. قد تقوى عين على عين، يعني عين تبقى اقوى من الثانيه اليمين من الشمال والشمال اقوى من اليمين، ويتفقوا هما الاثنين في نفس القوه في رؤيه الصوره الواحده. فانت ممكن تعمل فعل واحد ممكن يكون ناتج عن عقل، ممكن يكون ناتج عن نفس، وممكن يكون ان الاثنين اتفقوا مع بعض في نفس الفعل، ان نفسك عايزه وفي نفس الوقت الفعل ده صح. فلازم تفهم الصوره دي مهمه جدا، عشان بعد كده لما تخش في اتخاذ بعض القرارات اللي انت لازم تاخدها في حياتك، او في بعض الامور اللي انت بتبحث عن حليتها وحرمانيتها، ممكن نفسك تخش وتسيطر عليك بسبب
هي عايزه شيء معين، هي عايزه مال معين، هي عايزه شغلانه معينه ده انا هتضر عليها مثلا فلوس كتير كمثال، فتيجي وتخش، مع ان انت العقل عارف ان الموضوع حرام، بس عايزه تبحث عن اي دليل، ولو وعلى حسب قوتها بقى، على حسب قوتها وعلى حسب المعلومات تمرر اللي هي عايزاه ولو من خرم ابره من العقل. فادراك الموضوع ده ان النفس فيها شهوات، النفس فيها غرائز، النفس فيها امور كتيره جدا، ده بيخليك واعي التصرفات اللي تاخدها صح ولا لا. حتى سمعتها في اندرو هيوبرمان، بس انا كان عندي المعلومه قبل ما اسمعها عند اندرو هيوبرمان، ان انت لما بتسمع، اكتشفوا الفيديو ده كان من 7 سنين، ان انت لما بتعمل اللي انت لازم تعمله حتى لو نفسك مش عايزاه، ده بيقوي عندك حاجه في العقل، بيقوي عندك حته في الدماغ كان اتكلم عنها مش فاكر، الحاجه دي بتقوى عندك. حتى المعلومه دي كل ما عملت اللي انت لازم تعمله، كل ما عملت اللي انت لازم تعمله من امور كثيره بعكس اللي نفسك عايزاه، كل ما العقل بيقوى، وكل ما اديت لنفسك اللي هي عايزاه من شهوات، من غرائز، من امور كثيره جدا، بتبدا هي اللي تقوى. يعني مثلا، وده اللي هيودينا المساله معينه، مثلا لو انت عايز ان انت توقف عادات معينه سيئه، في الحته دي وان نتعمق فيها شويه، يعني الموضوع بيعتمد على ادراك النفس. فمثلا نفسك عندها شهوات معينه، عايزه تبص مثلا على صوره محرمه، عايزه تعمل حاجه زي كده، اول ما تدرك في نفسك ان الغريزه عايزه شيء محرم، ادراك البسيط ده في نفسك تقدر تطمن، توازنها وتمشي في حته تانية على طول. الحته دي مهمه جدا، لان انت اول ما تطعم او تديها جزء او طعام بسيط من اي حاجه هي عايزاها، هتبدا تقوى. انت عماله تغذيها تغذيها تغذيها، فتبدا تقوى وتقوى وتقوى لحد ما تسيطر على العقل، وساعتها هي اللي تقود، والعقل ايه، خلاص يبقى فقد السيطره. بس كل ما العقل يدرك الموضوع ده ويبدا ان هو يفهم ده، ويبدا ان هو ياخدها كده، ياخدها يمين او ياخدها شمال، او يطمنها، بمعنى الكلام انه يطمنها وياخدها في طريق تاني ويشغلها بحاجه تاني، كل ما العضله بتاعه العقل بتبدا ان هي تقوى، كل ما عضله العقل بتبدا تقوى. فالموضوع ده مهم جدا ادراكه، وده اللي يودينا لنقطه تانية صراحه من النقط اللي هي كور كده. انا بشوف ده الاساس. يعني الامراض النفسيه بتتنوع كتير، الامراض البدنيه بتتنوع. يعني ممكن بص المثال ده، يعني في الامراض البدنيه كتير تمام، ولكن الانسان الصحيح واحد. الامراض النفسيه كتير، معقده تعقيدات رهيبه جدا، ولكن الانسان المطمئن واحد. فبتختلف الامراض ولكن الطمأنينة واحده. حتى في الاشكال الهندسيه، ممكن الخط المستقيم عندك واحد، خط مستقيم واحد، ولكن الاشكال المعقده كثير لا حد لها ولا نهايه، من اشكال هندسيه كثيره جدا. لو انت بتحاول تعالج اعراض كثيره جدا، مثلا انت في عرض عدى عليك نفسي، عالجته، عرض تاني عالجته، معالجه الاعراض شيء، ولكن لو تكرر العرض ده عليك لازم تقف شويه مع نفسك، لازم تقف تسال نفسك، طب هو تكرر ليه؟ ما يمكن في حاجه جوه، في حاجه هي اساس في نفسك، يمكن في احتياج معين نفسك محتاجاه مش قادره تملاه، وبتدور على حاجه بره علشان توصل لمرحله من الطمأنينه. وده اللي بيدخلنا في حته الكماليه. انت ليه عندك كماليه؟ كنت اظن في البدايه ان هي غضب، ان انت عايز تكمل الصوره وتوصل لاكمل صوره، ولكن هي ورا الكماليه، ورا الشعور، في خوف، في عدم امن. انت عايز تكمل الصوره عشان توصل لحاجه من الامان، ان انت عملت حاجه كويسه، ان انت كملت الصوره، توصل لحاله من اليقين. فتلاقي في نهايه الامر انه فعلا الكور هو طمأنينة النفس. يا ايتها النفس المطمئنه الا بذكر الله تطمئن القلوب. ان هي طمأنينة القلب، طمأنينة النفس، ان النفس يجي لها الحب والحنان والامان، وان هي تعبر عن نفسها وكل الامور دي. حتى السؤال لما عملت فيديو عن الحب النفس وحب الذات، وعملت الفيديو تمام، انا كنت صراحه عايز ببحث في الموضوع، وكان واحد العلماء بيتكلم عنه بطريقه اللي هو في العقليات الغربيه او العقليات الليبراليه ازاي بتناقش حب الذات وحب النفس. كنت عملت فيديو مفصل عن الموضوع ده، بس اللي هو برضو ازاي تحب نفسك. هو ده السؤال. يعني يلا انا احب نفسي دلوقتي، الشعور هيطلع انا احب نفسي دلوقتي، اللي هو ازاي تبدا تسال نفسك طب ازاي، هاو. طبعا بامور كتيره جدا بتحب نفسك، بالحاجات اللي انت بتنجزها مع نفسك، حاجات بسيطه كده بتنجزها مع نفسك، ده نوع من تقديرك لنفسك، نوع من حبك لنفسك، انجازاتك انت لوحدك، حياتك انت. ده نوع من حب النفس، نوع من حب النفس وتقدير الذات، انك تحترم مواعيدك بينك وبين نفسك، انك تحترم ضعفك، انك تحترم امور كتيره جدا، وانك الاقوى صراحه. دي تاني اقوى حاجه. وده اللي بيودينا انه ليه انت بتتعلق بشخص؟ ليه الواحد ممكن يتعلق بشخص، يتعلق بزوجته، او يتعلق بشخص. ده كان السؤال، وده الكور.
اللي ممكن من خلاله، دي الشفرة اللي ممكن لما تفكها تحب نفسك. انت قاسي مع نفسك، انت قاسي مع نفسك. افتراضا ان في واحد قاسي مع نفسه بيجلد نفسه بأشد الجلدات، مش رحيم بيها أبدا أبدا، في خوف وغضب وجلد ذات وكل المشاعر السلبية دي، وما بيعملش نفسه معاملة رحيمة أبدا. فلما يجي ويشوف شخص يحتوي، يحبه، يديله الأمان اللي فعلا هو كان ناقصه، المشاعر الطيبة، انه متقبل مشاعري، ان انا بفضفض له، بحس براحة معاه، فابدأ ان انا الشخصية دي تبدأ ان تتعلق على طول. ليه تتعلق على طول؟ لانه كان محروم من الحاجة دي. فالخطوات بقى بينك وبين نفسك انك تبدأ تحتوي نفسك، تبدأ تحب نفسك ازاي، تبدأ تحتويها، تبدأ ترحمها، تبدأ بعد ما تعدي اي فعل حلو ان انت عملته، تبدأ ان انت تكافئها، تبدأ ان انت حاجة من اجمل الامور ان انت تفرغ مشاعرك بينك وبين نفسك. ممكن تتكلم بينك وبين نفسك، ده احد الاساليب. ممكن تكتب وتفسر، وبالذات لو انت في بداية ان انت لسه مش فاهم نفسك، فكتابتك لمشاعرك وكتابتك للحاجات دي هتفرق معاك جدا، لان انت في الاول لسه مش مدرك ايه هي الفرق بين العقل والفرق بين النفس. فممكن تكون افكارك او مشاعرك داخله على افكارك فمسيطره عليها، فعامله نوع من الدوشه. وده اللي يفسر ليه الناس ممكن يحس بدوشه، مش اجهاد ذهني، دوشه. ليه؟ لان المشاعر دخلت على العقل وسيطرت عليه، فعملت نوع من الدوشه والدربكه في الدماغ. انما لو انت هادي ومطمن، وحتى لو قعدت في موضوع وقعدت فيه من هنا لبكره بتفكر فيه، عادي هيجهد ذهنك. بس موضوع التفكير حتى مهم جدا. النقطه دي كويس ان احنا جبناها جت معايا في السرد، انه موضوع التفكير مهم جدا. لازم تعرف امتى انت تفكر وانت ما تفكرش. لو نفسك انت دلوقتي مضطربه، ده مش وقت تفكير اطلاقا. لو عرفت توازنها وتطمنها وتفكر اوكي، لو ما عرفتش او الموضوع جدا حساس بالنسبه لك، لا، هنا سيب الموضوع فتره لحد ما نفسك تتشافى، وبعد كده العقل يبقى متزن زي بركه الميه. يعني لو بركه مضطربه عمرك ما تشوف صورتك كويس، لما تهدأ وتتزن تعرف تشوف صورتك كويس في الميه. فمهم جدا الحته دي. وحتى التفكير في المعلومات ليه حده. يعني في حاجه العقل ده زي بيطبخ المعلومات، يفسرها ويفتقها ويربط بينها. فلو قعدت معلومه زياده عن اللزوم في العقل، المعلومه هتتحرق. عارف انت لما بتقعد تكرر كلام، يعني مثلا انا اسمي محمد، هل انت عارف معنى كلمه محمد ايه؟ زي المعلومه اتحرقت خلاص من كتر تكرارها، اصبحت بلا معنى. فالمعلومه انت لو زودت فيها زياده، يعني زي مثلا في حاجه لو قعدت على النار اكتر من 3 دقائق تتحرق، وفي حاجه محتاجه تقعد 6 ساعات عشان تستوي. ده يعتمد على وزنك انت للامور، لان انت لو قعدت تفكر في امر زياده عن اللزوم هيتحرق، وممكن يتحول لاهتمام نفسي وتخش في حاجات وسوسه او ايا كان. فمهم جدا انك تفهم الامور دي، وتعطي لنفسك الحب والامان والاحتواء والبيئه اللي تقدرك. يعني انت قدر نفسك، ويبقى برضو ليك انت اعتماد. يعني ما تعتمدش على غيرك ان انت تلاقي الامان عند حد، او تلاقي الامان عند شخص اللي هو اللي يقدرك ويديك الامان ويديك الحاجات دي. بل انت حاول تدي لنفسك الحاجه دي، حاول انك تحب نفسك. لان انا لما قرات المعلومه دي صراحه، وكنت قلتها في فيديو، ان هو لا ينضبط حب الغير الا من انضباط حب النفس، يزيد معه وينقص معه. فانت كل ما تحتوي نفسك وتحبها وتقدرها، كل ما تحب غيرك. مفيش حد بيكره نفسه يحب غيره. ده ممكن يكون تعلق، ممكن يكون احتياج، ممكن يكون حاجة تانية خالص. فمن اقوى الامور قلتها في كذا فيديوهات لحته ان انت تحتوي نفسك وتطمنها وكذا. اقوى شيء اللي مفيش اكتر منه هي قوه الايمان. واحنا داخلين على شهر كريم، فربنا يعيننا فيه ويعيننا على ان احنا نزود في العبادات باخلاص. فحاول ان انت تزود من ايمانك واحده واحده، تستغفر وتتوب وتزود ايمانك. من اقوى الامور الشرعيه يا جماعه الخير، من اقوى الامور. واللي جبت لكم ادله شرعيه كتيره جدا فيها معاني رائعه جدا من ذكر الله. وفي حتت في حديث انا معه اذا ذكرني. امور كثيره تحسسك بالامن والطمانينه. اقوى الامور، حتى لو انت عندك في شخصيتك اضطراب في الشخصيه مثلا، او عندك شخصيه مضطربه او شخصيه قلقه، دي من اقوى الامور اللي بتساعدك مع الاسباب العقليه انك تفرغ. ممكن لو انت مش فاهم حاجه خالص في نفسك وحاسس ان انت داخل في حيطه خالص، ممكن تكلم معالج نفسي مثلا. بس انا اتكلمت فيه قبل كده، اختيار المعالج مهم جدا، لان المجال ده فيه
ناس كتيره نصابين، وفي ناس كتيره ممكن يكون الهدف هدف مادي. فالاختيار المناسب مهم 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 جدا. لو انت عايز تخوض الرحله مع نفسك، برضو في فيديوهات كتيره جدا في اليوتيوب بتشرح لك حاجات كتيره، في فيديوهات جدا رائعه بتشرح لك عن نفسك وحاجات كتيره جدا وممتازه. وده يعتمد على نفسك انت، برضو انت ادرى بنفسك، انت عارفها يعني، قدر اضطرابها ايه، قدر معرفتها ايه، قدر التحكم فيها ايه، قدر فهمك ليها ايه. كل ده يعتمد عليك انت. هل انت محتاج شخص تاني ولا لا؟ برضو مش هقدر افتي في الحته دي لان انا مش متخصص في علم النفس. فاقوى الامور هي قوه الايمان. تاني اقوى حاجه هي الاسباب العقليه، والرسول اخذ بالاسباب العقليه. لما وحشي قتل حمزه فراح واسلم. معنى الحديث ومعنى القصه، لان انا مش عالم او مش شيخ، فعلى قدر سماعي لما سمعت انه لما راح وحشي حتى اسلم، الرسول قال له ان استطعت ان لا تريني وجهك لا تريني وجهك، يعني بمعنى الحديث، مع انه اسلم والاسلام يجب ما قبله، ولكن عشان ما يسببش اضطراب نفسي. واحد يعني سبب اذى نفسي ليك قوي جدا، تمام. الافضل انك تبعد عن الحاجات اللي تسبب ليك اذى نفسي. حتى سيدنا عمر بن الخطاب قال اعتزل ما يؤذيك، والرسول قال عليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. فالانسان يعتزل اللي يؤذيه. طبعا الكلام ده للناس اللي ما عندهاش حساسيه زياده، الكلام ده للعموم، الشخص الطبيعي اللي ما عندوش حساسيه زياده من ناحيه امر. ففي انسان مثلا لا عنده حساسيه زياده للبشر، عنده حساسيه زياده للمواقف، لا ده محتاج ان انت يصبر شويه ويحاول يفهم نفسه ويحاول يتعلم ويحاول يوزن الامور لحد ما يوصل لوزن دقيق بين ايه الحاجه المفروض يصبر عليها وايه الحاجه المفروض يعتزل عنها. ده محتاج منك وقت ومحتاج منك الامور الكتيره اللي احنا قلناها قبل كده دي. طبعا البحر ده بحر الفيروز. طبعا اللي جاي مطروح عارف بحر الفيروز. المره اللي فاتت البحر اللي صورت فيه كان ورا خالص بقى، ورا الهضبه اللي هناك دي، اللي هو البحر الكبير، احنا بنسميه البحر الكبير. النهارده اول مره اشوف زبد البحر النهارده هائج والجو صعب شويه، فاول مره اشوفه. ممكن احط لكم على الشاشه، بس انا حبيت اعيش اللحظه يعني. صورته وبعد كده قلت استمتع انا باللحظه وادقق، لان لقيت نفسي بصور، لقيت نفسي بدقق في التصوير ومش بدقق في الماده دي. اول مره امسك زبد البحر ده. فيا بس نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى ان يكون حصلتوا على قدر من الافاده فيه، واتمنى ان انا اقدر اكون وصلت الفكره اللي انا عايز اوصلها. بس يا جماعه الخير، هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساش تاخد كام لفه كده في القناه قبل ما تطلع. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام.